السلام عليكم البنات، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. كي راكم البنات؟ لاباس عليكم؟ الحمد لله راكم غاية، الحمد لله. خوتي وخواتاتي، وانا راني هنايا في كيادي كما راكم تشوفوا، راني هنا. شوفوا هادي راني داخله، شوفوا الكيابي جابوا les bottes كما راكم تشوفوا. امانه quelle pointure 38، انا شابين بزاف. شوفوا هذا je pense قدي 39، voilà. شحال يديروا؟ Attendez, on va voir شحال يديروا هاد les bottes. Voilà, يديروا 25 اورو. كانوا يديروا، شوفوا شحال كانوا يديروا. Voilà voilà، يديروا 25 اورو. نمشي نشوف، attendez. Voilà، راكم تشوفوا 25 euros. Voilà، شابين البنات، شوفوا والله لا شابين. Voilà، نغدو تاني نزيدو للكسوة. Voilà البنات، كما كتشوفوا هادو les pulls، شوفوا عجبوني شابين. شوفوا كي دايرين، يديروا 11 اورو، بصح شابين. شفتهم البنات؟ كاين في البيج وكاين في ال gris. Voilà، كاين كتشوفوا في ال gris، كتشوفوا. Voilà، ماشي غاليين، يديروا 11 اورو، بصح شابين البنات. شوفوا شابين بزاف. كاين هادو كما كتشوفوا، كاين هادو جايين هكا طوال تحت. هادو c'est des cardigans، شوفوا كبار حتى لتحت. كاين في الباج وكاين في ال gris. Voilà، في ال gris، شوفوا حتى لتحت. Voilà، يديروا 18 اورو، راكم تشوفوا 18 اورو. هادو في كيابي الشيرات اللي عايشين هنايا. شوفوا تجو كيابي وتشوفوا، شوفوا les cardigans، شفتوا؟ Voilà، وكاين تاني في ال noir. شوفوا البنات في ال noir à toutes les couleurs. شوفوا حتى لتحت. Voilà، يديروا 18 اورو الشيرات، تشوفوا. Voilà، في ال noir جايين هكا حتى لتحت. شوفوا البنات شابين شابين بزاف. وكاين تاني في ال grenat، شوفوا في ال grenat البنات، شوفوا راكم تشوفوا جايين حتى من فوق حتى لتحت. Ça coûte que 18 euros, ça coûte pas cher ها البنات، ça coûte pas cher. Voilà، دوك نزيدو نتمشو. كاين هادو، انا نبغي هادو les gilets اللي دايرين هكا. شوفوا كاين هادو هكا، كاين في ال gris وكاين في البيج. راني حاله على بالكم. شوفوا كي دايرين هادو، راهم très à la mode هادو. Attendez دقيقه. Voilà، شوفوا ها، شفتوهم؟ هادو يجو غير قصار، فهمتوا البنات؟ هادو يجو غير قصار البنات، يجو قصار فوق السروال. Voilà voilà البنات، شوفوا كاين هكا كما كتشوفوا، كاين في البيج وكاين في ال saumon. شوفوا كشابين في ال saumon، شفتوا؟ شفتوا؟ كاين في ال gris تاني. شوفوا. Et ça coûte combien؟ Attendez, je vais voir. Ça coûte pas cher. هنا كيابي، راني في ال magasin كيابي الشيرات. Voilà، ولا هنايا شوفوا، voilà، ما كاش le prix تاعهم هنا، ما كاش le prix تاعهم، مش عارفه وهم دايرين le prix. ولكن في ال saumon البنات، شوفوا كشابين في ال saumon البنات، فهمتوا؟ Voilà البنات، كاين هاد les polos هادو. شوفوا هادو راهم كاع ولاو la mode. Pardon madame. شوفوا هاد les polos تاني هنايا. شوفوا، voilà، جينا هنايا. شوفوا كاين هاد الجوغ تاع les bottes كيما هكا، راكم تشوفوا، وكاين هاد الجوغ كيما هاك وريت لكم. Voilà. Sont pas زعما ماشي كيف كيف، هما كيف كيف بصح في الجلد ماشي كيف كيف، فهمتوا؟ Voilà، هادو في كيابي البنات. وكاين هاد le sort هكا، فهمتوا؟ Voilà، شوفوا كاين هاد les robes كما تشوفوهم. كاين هنايا les pantalons، شوفوا les pantalons تاع التحت، les pantalons jean. وكاين هادو ميتة على هاد les pulls انايا الشيرات. Je vais prendre un parce que هادو مع هاد la collection حطوها غير دروك. شوفوا كي شابين، شوفوا كي دايرين، شوفوا كي دايرين هنا حتى لتحت، شوفوا كي دايرين. Voilà، شوفوا شوف ça coûte combien؟ Ça coûte 20 euros البنات. بصح شوفوا كي دايرين، يجو فوق les jeans، يجو فوق راكو فاهمين. شوفوا voilà، دايرين هكا très à la mode هادو، فهمتوا البنات؟ Voilà، هادو راني باغية انا واحد. شوفوا غادي نوريه لكم من بعد هكا باش تشوفوا. شفتوا؟ Voilà، انا غادي ندي، شوفوا les manches كي دايرين. غادي ندي واحد دروك، ندي واحد نديره مع les jeans، فهمتوا البنات؟ كاين هادو les gilets كيما كتشوفوا جايين كيما القمايش. شوفوا ça coûte combien هادو؟ 35 اورو. شوفوا بصح شابين، parce que الكاميرا ما تديش حقها على بالكم. Voilà، شوفوا كي دايرين، ديريها غير هي الروحه مع راكم فاهمين، مع un pull parce que حاميه. شوفوا حامية هي كيما comme une chemise بصح غليظه، فهمتوا الشيرات؟ Voilà، هاد الكتان راه la mode دروك. وكاين هاد les genres de pulls هكا محلولين وفيهم les rubans. شوفوا كتشوفوا، voilà، فيهم في البيج كما كتشوفوا، في البيج وكاين في ال gris، هاكو تشوفوا. Voilà، هادو تاني شابين البنات. Voilà، pardon، شفتوهم؟ Voilà، هادو كاع خرجوهم دروك. هاد الكتان، شوفوا هاد الكتان راكو تشوفوا. Voilà، هادو les bottes البنات، شوفوا les bottes. Voilà، ça coûte pas cher. شوفوا هادي، شوفوا هادي هاي دايرة تينيسا كيما تاعي. شوفوا البنات، شفتوا؟ راه دايرة كيما تاعي اختها. شوفوا voilà، شوفوا البنات. Voilà، وكاين هادو كيما هكا، هادو يجو هكا. شوفوا هادو يجو هكا فوق les jupes، فوق les pantalons. Ça coûte pas cher، ça coûte que 16 اورو. شفتوها 16 اورو، راكم تشوفوا. Voilà، هادو très à la mode راهم دروك. Voilà، راهم la mode. انا غادي نجيبكم جيت les jupes دروك. شوفوا les jupes طوال حتى لتحت. Combien ça coûte cela؟ C'est 18 اورو. شفتوهم 18 اورو. Voilà، نغدو هنايا هادي les chemises. شوفوا هاد les chemises كتشوفوا، شوميز شابه هادي noire شابه هادي. شوفوا la chemise شحال دير؟ 18 اورو. شفتوها البنات كيفاش جاية؟ شوفوا voilà. Voilà، وكاين des pulls كيما هاك، هادو كاع خرجوا دوك la mode، كاع الصوالح تاع بكري عاودوا ولاو. شوفوا voilà، جيت منا. Voilà، شوفوا لهنا البنات، شوفوا هنا les manteaux، شوفوا les manteaux، les manteaux كيما كتشوفوا. شفتوها؟ شفتوا le prix تاعه؟ 35 اورو. بصح manteau شباب très très beau، regardez. شفتوهم؟ Voilà، demi-manteau هذا جاي كيما شغل بلازير، بصح بلازير طويل، فهمتوا؟ C'est un blazer طويل. Voilà، نجمو نقولو un demi-manteau. شوفوا كاين هكا في ها، وكاين هكا في ال gris وال noir. البنات كيما تشوفوا. Voilà، نزيدو نتبعو تاني les pulls، هما les pulls، ça coûte 18 اورو البنات، راكم تشوفوا. Voilà، ها les pulls، شوفوا كيف دايرين. كاين في البيج، ها هو بيج هذا البنات، هذا بيج البنات. كاين في ال vert militaire، راكم تشوفوا vert militaire، le beige et le gris. راك تشوفوا le gris، راني دايره ال bas vert تاع البنات. Voilà، كاين même les grandes tailles البنات، كاين les grandes tailles. Voilà، كاين هاد ال genre كيما هكا des manteaux aussi، شوفوا كاين هكا هكذا كيما هاك. انا عندي واحد كيما هكا، عندي واحد هكا بصح طويل طويل على هذا، فهمتوا البنات؟ عندي هاد ال genre هذا. Voilà، هنا les parkas البنات، كما كنتو تشوفوا هما les parkas. Voilà، ça coûte pas cher وشابين شابين البنات، شابين بزاف. Ça coûte 20 euros، pas cher. Voilà، كاين في الغوج، هذا rouge، la couleur rouge البنات، هذه la couleur rouge البنات، تبان لكم كلي شغل بوردو. وهذه في ال rose، شوفوا هذه في ال saumon، pardon، هذا saumon، هذه saumon. وكاين في الكحل، شوفوا الكحل. انا نبغي في les parkas نبغي الكحل، الكحل parce que يرفد الوسخ، يرفد كلشي. شابين خفاف بصح حاميين حامين، ديروا معاه غير un col roulé و ça y est، فهمتوا؟ Un col roulé و ça y est، فهمتوا الشيرات؟ خفيفه، هذه تجي مع الجينه شيرات، هذه تجي مع ال jean parce que شوفوا هكا فيها القلمونه، شابين شابين. Voilà، محطين تاني هنا les tennis كما كتشوفوا. Voilà، كتشوفوا les tennis شابين شابين البنات، شوفوا 200، شابين بزاف. وانا نبغي ندير هادو كيما هكا، les tennis هكا. Voilà، شوفوا كتشوفوا. ومنا غير السراويل، منا غير les jeans، راكم عارفين اللي عايشين هنا يعرفوا. Voilà، هنا غير les bleu jean كيما هذه ها لابساتها، شوفوا فهمتوا البنات؟ Voilà، هنا غير les jeans، toutes les couleurs، تلقوا toutes les couleurs البنات. Voilà، نزيدو نمشو شويه. كاين les polos كما كتشوفوا، les polos. Voilà، كاين هكا في ال gris بالقلمونه، كاين هادي why not، هادو شوفوا بالقلمونه تاني. Voilà، كاينه toutes les couleurs، كاين le vert ما كتشوفوا، كاين vert eau، هذاك vert eau البنات، هذا le gris، هذا le gris. وكاين هنايا تاني شوفوا gris aussi، بيهم بسراويلهم البنات. Voilà، وهنايا كاين les jeans تاني، les bleus jeans، شوفوا شفتوا البنات؟ Voilà البنات، بقوا معايا. Voilà البنات، وليت معاكم. شوفوا كاع les manteaux اللي نوريهم لكم هنا، شوفوا هنايا، شوفوا هادو كاع les manteaux كما كتشوفوا. Voilà، هنا في الدخلة الشيرات. Voilà، شوفوا les manteaux، شوفوا les jupes اللي راهم دوكا la mode هادو. سمحوا لي اني دايرة ال bavette البنات. Voilà، شوفوا هنايا، شوفوا البنات. Voilà، هادي Kiabi البنات، اللي يبغيو يشرو هادي Kiabi الشيرات. شوفوا كاين les pulls حتى لتحت، شوفوا كي دايرين، كاين في ال saumon وكاين في البيض. شوفهم في الموطارد، هذا هو يبان كيما هكا parce que moutarde البنات. كاين تاني هنايا هادوك les doudounes les blanches، regardez، voilà شابين. كاين هنايا les pantalons classiques، هاكا تشوفوا les pantalons، لي بغوا الكلاسيك، لي يلبسوا الكلاسيك بزاف، هما لا les pantalons كتشوفوا هما تحت كامل. Voilà، كاين تاني هنا، شوفوا، voilà. وكاين هكا، كاين هاد ال chemisiers هكا. فهمتوا البنات؟ شوفوا، voilà، كاين les cols تاعهم هما. Voilà، les cols ديريهم فوق les chemisiers، فهمتوا؟ Voilà، كاين هنايا هادو. Voilà، انا غادي نكمل لكم الفيديو parce que غادي يجيني طويل الفيديو شيرات، غادي نديرها en deux fois البنات. راكم تشوفوا، voilà. وهنايا شوفوا هاد les pulls هادو الخفاف، هادو الخفاف كما كتشوفوا، هادو ما نهضروش عليهم، des salopettes بصح تاع الربيع، راكم فاهمين. هما لا هادو لي يبغوا هاد les pulls كيما هكا، شوفوا، و ça coûte pas cher، ça coûte que 12 اورو. شوفوا البنات، تشوفوا، ça coûte que 12 euros، mais شابين، regardez، خفاف بصح حاميين. هكا انا نلبس شيرات، هادو هو style تاعي اللي نلبسه انا في l'hiver كاع، نلبس هكا، نحب نلبس هادو هكا خفاف وحاميين البنات، فهمتوا؟ شوفوا، يبيعوهم مع les pantalons classiques. شوفوا les pantalons classiques، غادي نولي الراو تشوفوهم. Voilà، هذه la deuxième partie البنات. Voilà، غادي ندير لكم la deuxième partie، هذه غادي نخليها مع الفيديو الاول، بصح ندير لكم la deuxième partie في هذا ال magasin. Voilà، كيما كتشوفوا. Voilà، وهنايا كاين هادو، شوفوا، يحطوا كلشي، يحطوا كامل، يحطوا كاع. شوفوا هادو les parkas. Voilà، نروحو منا. كيما كتشوفوا هاد les pantalons تاني البنات، هاد les pantalons شوفوا كي شابين، شابين بزاف هاد les pantalons. شوفوا كي دايرين من تحت، شفتوا كي دايرين؟ Voilà، شوفوا كي دايرين، شابين بزاف، à peu près كيما البونطالون اللي لابسته انا، بصح انا تاعي، شوفوا، انا تاعي à rayures، شفتوا؟ تاعي à rayures البنات، هاكا تشوفوا، تاعي à rayures. Voilà، جاي كيما هكا تاعي، شفتوا؟ Voilà، شوفوا البنات، شوفوا هنا les chemisiers، هادو ما يلبسوهمش كاع دروك، بصح يدوهم يرخصوا منهم شويه. Bon، نجو منا. Voilà، شوفوا هاد les pulls تاني حطوهم هنايا، شوفوا شابين، شابين بزاف. Je sais pas combien le prix، ما زايرين. Oui، voilà، 18 euros. Voilà، ça coûte 18 اورو، بصح شابين، شابين بزاف، شوفوا كي دايرين. Voilà البنات، جيت هنايا باش نضربوا دوره. شوفوا هاد les sacs كيفاش عاملين. Voilà، شوفوا، شوفوا، très très joli. وكاين هاد les pulls تاني هما لا، كيما كتشوفوا، je sais pas combien، à combien هاد les pulls. Voilà، 15 اورو، كتشوفوا، 15 euros. Voilà. Bon البنات، هنا غادي نحبس هذا الفيديو. كما كتشوفوا، غادي نولي الراو تشوفوا، شوفوا les pantalons. غادي هنا نحبس هذا الفيديو، ومن بعد غادي ندير معكم فيديو واحد اخر، parce que ما نقدرش ندير كاع، فهمتوا البنات؟ Voilà، نقدرش كاع منا حتى الغدوه ولا magasin كملتها لكم. شوفوا البنات، شوفوا هاد le genre تاع les بغو لبسوا هاد le genre تاع les pantalons، شوفوا لبسوا هاد le genre تاع البونطالون، فهمتوا؟ Voilà، كاين هاد les cardigans تاني كيما كتشوفوا، طوال حتى لتحت، فهمتوا؟